اني هسه احكي لكم عن المخترع العبقري اللي اكتشف اشعة الشمس. تدرون منو؟ زين اقولكم، هو عراقي اصيل، عراقي ابا عن جد. واو! اول من اكتشف اشعة الشمس. شلون اكتشفها؟ في ليلة ظلماء شديدة الظلام في ذلك النهار من اليوم، فجأة طلع ضوء قريب. شنو سوى هاي المخترع العراقي؟ أخذ دفتره وقلمه ودون هاي الظاهرة الغريبة المعجزة. حنا العراقيين مكتشفين كل شيء.